مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باش نعمل مع بعضنا نوع نتاع سلايط نتاع زمان تنساو شويه، حبيت نذكر بيهم. كانت هي تقليدية قديمه. هذه سلطة قراع، ان شاء الله باش نعمل سلطة قراع مفوره ومفوحة بنينة برشا، راي تاع زمان وتقليدية نتاع جداتنا وأمهاتنا. إن شاء الله باش نعملو سلطة مشوية بالبيتنجال مشوي زادة. إن شاء الله باش نعملو زادة سلطة بيتنجال مشوية بنينة وباهية. حبيت نوريكم كيفاش قبل ما نشويو البيتنجال اش نعملو لها. ناخدو بيتنجال نقصولها العرشه نتاعها من فوق، نطفوها هكايا. وعلاش نعملو لها هكايا؟ ناخدو هكا نعملو قطع مقطوع، نجيو من اللوطه كيف كيف نعمل قطع مقطوع، نجي من هنا نحط السكينة هكا، نحط السكينة هكايا، نحط السكينة هكا. كي نحطوها فوق الشوايه باش نشويوها، ما الهواء الساعة يدخل فيها السخون ويطيبها، وهي ما تفلقلناش، يعني ما ترشقش البتنجال. كي نخليوها بدون ما نعملوا لها الفتوحات هذيك تترشق. نفس الحكاية هي والطماطم، الطماطم زاده كيف كيف نعملوا لها هكايا هكا. حبيت نوريكم السر نتاعها هكا، في ساعة طماطم تطيب وتجي بنينة. هذا السر نتاع الطماطم والبتنجال باش ما ترشقناش فوق الشوايه. عندنا فاح، عندنا كمون، عندنا كروية، عندنا ملح، عندنا كبار، وعندنا ثوم. وان شاء الله نزينوها بعد بالزيتون وكل واحد كيفاش يحب يزين. ان شاء الله نراوها الاطباق حاضره. القراع هنا باش نفوروه، القراع هذا نفوروه. ان شاء الله نوريكم بعد السلايط الكل حاضرين. توا حضرنا السلايط الكل. هذه سلطة قراع، هذه سلطة مشوية بالبتنجان مقصوصة قصان بسكينة، هذه سلطة بتنجان. الفاح نتاع سلطة البتنجان ثوم، كبار، كمون، فوحوها البتنجان بالكمون والملح حسب الذوق، ومن بعد شوية زيت فوق منها نزينوها باللي نحب. هذه سلطة مشوية متاعنا، فلفل وطماطم وبتنجان. انا قصيتها بالسكينة، تجي هي بنينه. سلطة البتنجان تجي مقصوصة، حطيت فيها كروية، حطيت فيها ثوم، حطيت فيها كبار. السلايط الكل حطيت فيهم كبارين، حطيت فيها كبار، حطيت فيها زيتون والملح حسب الذوق. من بعد حطيت الزيت. السلطة نتاع القرع الفاحه يكون حطيت فيها شوية كبار، حطيت فيها شوية ثوم، حطيت فيها كروية، حطيت فيها شوية ملح، حطيت فيها شوية زيت. هذه الاطباق اللي عملتها لكم اليوم الكلها لكم انتم، وان شاء الله بالصحة والهنا. هنا مع الاطباق هذا الكل نجمو ناكلو، نعملو شوية حوت، شوية فلفل محشي، شوية سكالوب، شوية دجاج. هذا اليوم انا عملت معاه سكالوب، واللي يحب يحط شوية هريسه. هذه شوية هريسه متاعنا عربي، حليتها في شوية ماء وثوم وزيت. نجمو ناكلو سلايط القرعة ولا بيتنجان معاها شوية هريسه. صحة وبشفاء الاخوات.